ابويا مثلا قد ايه السكاركتر واتساب وبتاع وشغلانه يعني تمام. فعايز اقول لك ان السكندري فوليكل فيها جرانيولوزا سيلز وفلويد انتر، لكن لما نشوف الجرافيك ايه فوليكل هتلاقي فيه ديفرنشيشن ايه كتير، وهتلاقي فيه اشكال كتيره من الجرانيولوزا سيل. خلاص تمام. تلخبطكم ولا ما تلخبطكوش؟ السكندري فوليكل واضحه؟ سكندري سكندري فوليكل تطلع ايه؟ جتنا لو اسمع اخوك ليه الكلام يا عيد؟ يا محمد ما تكلمت. طيب اسمع اخوك، سكندري ولا ماتيور جرافيان فوليكل ماتيور فوليكل ولا بريمورديال فوليكل؟ تمشي بريمورديال فوليكل؟ لا لا بريمورديال فوليكل ما تنفعش؟ لا تنفع. طيب يوني لامينار برايمال فوليكل؟ لا تنفع مالتي لامينار برايمال فوليكل؟ لا يوني لامينار يا نواف؟ مالتي لامينار؟ تمشي سكندري فوليكل؟ تمشي لا تمشي سكندري سكندري هو سكندري فوليكل ولا مش سكندري؟ جرافين فوليكل ولا سكندري؟ جعفر عبد السلام ولا سكندري؟ لا سكندري كويس. سكندري. طيب بص، هي مش ايه، هي ماتيور جرافيان فوليكل. ليه ماتيور جرافيان فوليكل؟ انا هقول لك ليه ماتيور. يا عم ده الجرانيولوزا سيلز بقت 1000 حته، ده حصل لها مليون ديفرنشيشن. شوف الجرانيولوزا سيلز، ادي شويه جرانيولوزا سيلز اهو، كل اللي انا ماشي عليه دوت جرانيولوزا سيلز، جرانيولوزا سيلز، جرانيولوزا سيل، جرانيولوزا سيل. شوف الجرانيولوزا سيلز بقت ايه ما بينها وما بين الستروما، وفي ازمه الممبرين هنا اهو. تمام. طيب شوف الجرانيولوزا سيلز جت هنا سوت ايه؟ كورونا رادياتا، تحس ان ده لاين سيبريتد اهو، ها، ودي كولامينار سيلز سنجل لاين من الكولامينار سيلز حوالين ايه؟ زونا باليوسف. ده كورونا رادياتا اهو، مش هو دوت، ده الكورونا رادياتا. ماشي؟ واضح؟ شايفين ده الكورونا رادياتا سنجل لاين من الكولامينار سيل سراوندينج الاوبوسايت او سراوندينج زونا ايه باليوسف. ده اسمه كورونا رادياتا. واضح؟ واضح. طيب ده الكورونا ايه رادياتا، ودي ايه باقي شويه ايه؟ جرانيولوزا سيل، ودي جرانيولوزا سيل، ودول جرانيولوزا سيل، جرانيولوزا سيل، ودول اللي انا بقول لك عليهم ايه؟ كيوميولاس اوفورس. دول ايه؟ كيوميولاس اوفورس، ودول كيوميولاس اوفورس ثاني، ها؟ ماشي؟ كيوميولاس اوفورس. شويه الكيوميولاس اوفورس دول اوصفها لك بالبلد. الكرسي دوت، ما هو الكرسي اللي انت بتجلس عليه؟ ده جزء ستراكشر تمام، يربطك ايه بالارض، بتقعد عليه عشان ايه؟ تستريح زي كده. ماشي؟ انا جالس على الكرسي تمام، جزء منفصل عن الارض، ما بينه وما بين الارض ايه؟ الايه؟ الكرسي دوت. ادي الجرانيولوزا سيلزيه تمام، ما بينها وما بين ايه؟ ما بين الاوسايت وما بين باقي الجرانيولوزا سيلز. ده مريح عليه، تحس ان ده كرسي جالس عليه. شويه ايه؟ كيوملس اوفورس. ماشي؟ او ديسكس برو ليبرس. واضح يا شباب؟ واضح. ماشي؟ واضح؟ بتكتبوا لبعض جوابات يا راجل ولا ايه؟ بتكتبوا لبعض ولا بتاع. واضح؟ لا حول ولا قوة. طيب ايه الخط الازرق دوت؟ ايه الخط الازرق دوت؟ ايه الخط الازرق دوت؟ سؤال. زونا باليوسف. زونا باليوسيدا. ايه هي الزونا باليوسيدا؟ ثيك ايوه، ثيك جلوكوبروتين لاين سراوندينج ايه؟ زونا باليوسيدا او سراوندينج الاوسايت. تمام. وده اتكون من وين؟ ايه الخليه اللي كونت اللاين دوت؟ جرانيولوزا سيل. تعالى نقولهم بلغه الاختبار. ايدنتيفاي الستراكشر دوت، اقول لك ده ماتيور جرافيان فوليكل او تيرشري ايه؟ فوليكل. تمام. وده الفلويد انترم، ده فلويد انترم، ودي ايه؟ جرانيولوزا سيل، جرانيولوزا سيل، دول ايه؟ جرانيولوزا سيل. تمام. دي ديسكس برو ليجراس او كيومولس اوفورس. تمام. وبعد كده ده ايه؟ اللاين اللي هو سيبريتد ايه؟ الجرافيان فوليكل عن ايه؟ الايه؟ الاوفيريان ستروم.
تمام، اللي هو البيزمنت ممبرين. والفوليان ستروما فيها سيكا انترنا وسيكا اكسترنال. الخطوط الزرقاء دي ده معناه ان ده فايبر من السيكا اكسترنال، لان انا قلت لك السيكا اكسترنال دي عباره عن فايبر. خليك معانا يا عبد الله وسيكا لو حد سال عليا على الواتس ولا الاسهم. اسهم. طيب هنا السيكا اكسترنال دي عباره عن فايبر، ودي السيكا انترنال. تمام؟ من ولا بلاش خلاص مش هقول. طيب دي من الاشياء اللي هي ايه؟ اللي هي خلاص وضحت؟ وضحت؟ وزي ما احنا شايفين يلا خلينا اليوترس. مين اليوترس؟ محمد النور. يلا محمد النور قال لك يوترس. محمد النور. محمد نور تبقى عالمية والله. جنب يا دكتور. كوربس ليوتيوم. قول اللي انت شايفه. قول يا عماد، قول يا عماد، ما تقولش لاحمد، قول لي انا. طب قول لي يا احمد قال لك ايه يا عماد؟ ايه؟ قال لك ايه؟ هو قال لك نكته ولا ايه؟ بتضحك ليه قوي كده؟ يشرح لي. طب ما تشرح لي اللي شرحه لك. ايه؟ كوربس ليوتيوم. كيف عرفت ان هو كوربس ليوتيوم؟ ده بيسأله، ده المترجم. ده بيسأله بيترجم لي. كوربس هيموريديك. والله يا رزاز ما شاء الله. ها؟ احب احضر ادي مليون محاضره في ادي. بص احب اشتغل محاضرات لحد يعني منام اخر اليوم. وما احبش اقعد على المكتب واشتغل مليون شغل مكتبي، ده ما احبوش. يعني اهم محاضرات كده طالب تتفاعل وبتاع حاجات ايه حلوه كده، طلبه روحها خفيفه ساعه. ايوه. ها يطلع ايه يا شباب؟ كوربس هيموريديك عشان بليدنج اللي بنت. يطلع ايه يا معاذ؟ نواف. دي يا شباب دي بص تعالى نطبق. شوف هنا فوليكل، شايفين فوليكل؟ شايفين الجرانيولوز سيل؟ شايفين الجرانيولوز سيل؟ شايفين الجرانيولوز سيل؟ ايوه. شايفين الجرانيولوز سيل عامله كيف؟ بص هرجع لك الصوره دي تاني. بص خلايا نقط حمراء دي خلايا. تمام؟ نقط حمراء كده ايه خلايا. النقط الحمراء دي معناها ان في سيلز واضحه. تمام؟ بص هنا انا هوصف لك الاستراكشر بعين الطالب. عين الطالب. بص انا لو حد سالني يا جمال يا بخات شايف ايه؟ اقول لك بص يا سيدي انا شايف ايه كل كتله كده ايه الحلقه، او ما بين الكتله والثانيه خط احمر. صحيح؟ صحيح ولا لا؟ كل كتله الحلقه ما بينهم خط احمر. ماشي؟ وشايف حته حمراء كده ايه بالوسط. صح كده ولا لا؟ ماشي؟ ده المنظر اللي باين قدامك. دي عباره عن الكتل دي عباره عن فولدد ومليانه هنا جرانيولوزا سيل. ماشي؟ بس تفاصيل الخلايا مش واضحه. تفاصيل الخليه مش واضحه. ده فولد، ده فولد، وده فولد، وده فولد اهو. تمام؟ ومن الداخل هنا في جرانيولوزا سيل، وده بليدنج حصل ايه بالوسط. يطلع ده ايه؟ كوربس هيموريديك. كوربس ايه؟ ومراجيكم. كوربس ايه ومراجيكم. يطلع ايه يا عمر عبد الله؟ كوربس هيموراجيكم. يطلع ايه يا زياد؟ يطلع ايه يا حسام؟ كوربس هيموراجيكم. تمام؟ ايه هو؟ هقول لك كل الاستراكشر او الهيستولوجي حاجه الكوربس هيموراجيكم. هتقول لي ده فولد، كل فولد عباره عن جرانيولوزا سيل. ماشي؟ طيب هنقول لك ايه؟ جرانيولوزا لوتاين سيل ولا جرانيولوزا سيل بس؟ مين صاحي؟ ينفع جرانيولوزا سيل بس ولا الاصح ان احنا نقول جرانيولوزا لوتاين سيل؟ كريم مكتوب ايه؟ جرانيولوزا سيل بس ولا جرانيولوزا لوتاين سيل؟ هو تحول الى كوربس ليوتيوم، هو اسمه كوربس ليوتيوم نتيجه ايه؟ الليوتينايزنج هرمون. ماشي؟ فيبقى دي جرانيولوزا لوتاين ايه سيل، دي جرانيولوزا ايه لوتاين سيل. والجرانيولوزا لوتاين سيل بتطلع استروجين ولا بروجسترون؟ بروجسترون. استروجين ولا بروجسترون؟ بروجسترون. بروجسترون.
والجرانيولوزا لوتاين سيل ايه الفيتشر حقتها؟ هتقول الفيتشر اوف ستيرويد سكريتنج سيلز ايه هي؟ ليبيد سموث اندوبلازم ريتيكولوم ميتوكوندريا وليبيدروم. دي اسمها الفيتشر اوف ستيرويد سكريتنج سيل. يعني اللوتالايزنج هرمون لما يجي هنا تمام هيحول الجرانيولوزا سيل الى خليه بتطلع بروجسترون بنسميها جرانيولوزا لوتاين سيل، وهيصير داخل الخليه دي سموث اندوبلازم ريتيكولوم ميتوكوندريا وليبيد ايه؟ تروبليت، وهنا في ايه؟ بليدنج ايه بالوسط. أبدعوا. طب انا عايز الفت نظر الطالب لشيء، هو الكوربس ايه هيموراجيكم دوت مثلا لا مؤاخذه يعني مكان وحش يعني وبخه. عايز اقول لك ان في بعض الفيميلز بعض الجينز يعني او الفيميل لما بيحصل فيها اوفيوليشن يا نهار اسود، الشارع كله بيعرف ان الست دي عندها اوفيوليشن النهارده. سويت وعياط وبتاع، وفي ستات بيودوها للدكتور، وستات كتيره وبنات كتيره بيتعمل لها زايده على اساس ان هي عندها زايده الالم، يحصل فيه الم شديد نتيجه ايه؟ الاوفيوليشن والكلام ده. فالكوربس هيموراجيكم ده ايه؟ مع البليدنج مع الاوفيوليشن هو طلع حصل فيه بليدنج، لكن هو لسه جسم شغال وحلو يعني ويكمل، ممكن يبقى كوربس ايه؟ بريجنسي. ممكن جوه الكوربس هيموراجيكم دوت يبقى كوربس ايه؟ بريجنسي، او ايه؟ الكوربس ايه؟ بيوتيوم اوف منستريشن. خلاص يعني تمام، يبقى ايه؟ شغال يعني تمام، مش وحش تمام، بس الفرق ما بينه في بليدنج في اليوم ماشي. وده جابوا لي ان ده كومن بيحصل فيه الانيمالز كتيره لما يحصل فيه اوفيوليشن يحصل فيه ايه؟ بليدنج اكستنسيف ايه؟ بليدنج داخل ايه؟ اليوم من حاجه الكوربس ايه؟ بيوتيوم. واضح يا شباب؟ لكن هو الكوربس هيموراجيكم دوت بيشتغل ويطلع بروجسترون ويطلع استروجين ويشتغل عادي لحد ايه؟ مش اللي بيحصل لها ايه؟ اوفيوليشن وحصل بليدنج، لا اما هتبقى حامل لا اما مش هتبقى حامل، هتبقى ايه؟ في يجي لها المنسس، صح كده ولا لا؟ صح. طيب لو هي جالها المنسس هيبقى الكوربس هيموراجيكم دوت هو نفسه كوربس بيوديوم اوف منستريشن. لو هي حصل لها بريجننسي هيبقى كوربس بيوديوم اوف بريجننسي. وضحت؟ وضحت يا شباب، بس عشان ما حدش ايه يتلخبط في القصه دي. طيب ده يطلع ايه؟ كوربس بيوديوم حاجتيش قول اوصف المنظر اللي انت شايفه. يعني انا عايز الطالب يشتغل طالب بس، مش كوربس بيوديوم ولا موفيريان فوليكل، يقول ان انا شايف قطعه عباره عن كذا كذا. فالوبيان تيوب. احنا عايزين دي عبد الكريم. شايفين طيب ولا مش شايفين؟ شايفين ولا مش شايفين؟ شايفين ايه؟ انا عايزك تقول اللي انت شايفه. شايف ايه؟ قول اللي انت شايفه. ايوه في فولد بالنص. في فولد. فين الفولد؟ بالنص مقسم البيت. ايه؟ محمد نور ده طالب ممتاز ده كده. خلاص نسمع. يلا شايفين ايه يا شباب؟ كولاجين بايب. كولاجين فايبر. قول اللي انت شايف يا ليك ايه؟ طب نستغل لحظه الصمت دي احكي لكم حكايه كده في دقيقه. وانا داخل الكليه مشاهد ماشي بعملوا لي اختبارات كده نظر ومش مكان يعني. فالدكتور ايه كان مستعجل فقال لي يلا يا ابني شايف ايه العلامه دي؟ قلت له وين العلامه؟ فانتوا عارفين التشارت بتاع النظر اللي هي الدوائر دي اللي بيبقى فيها فتحات والكلام ده. هو على طول وانا داخل كده العلامه دي فاتحه منين؟ طب مش تقول لي الاول ايه المطلوب؟ ما انا مش عارف. قلت له وين العلامه؟ قال لي مش شايف العلامه دي. طب العلامه اللي فوق. قلت له وين اللي فوق؟ فين العلامات اللي انت بتشاور عليها؟ قال لي فين العلامات؟ شايف اللوحه دي؟ قلت له وين اللوحه؟ بس اللوحه اللي على الحيطه اللي موجوده قدام. قلت له كمان في حيطه؟ يقول لي الاول ايه المطلوب وانا اكلمه. شايفين المنظر اللي قدامكم دوت؟ شايفين دي؟ دي ايه دي؟ ما اشوفش حاجه.
تطلع ايه دي؟ كم بس شايف كل اللي انت شايفه وشايف ايه؟ طيب انا هبسطها لك، هغششك، هساعدك. بص يا دكتور، احنا خدنا النهارده الايه؟ اوفري، صح؟ صحيح. خدنا الفالوبيان تيوب. ماشي؟ طيب اي تيوب في الدنيا، اي تيوب في الدنيا لها اليومن، لها تجويف، اسمها تيوب يعني لها تجويف. ماشي؟ يعني لما اجي اشوفها الاقي فيها تجويف من الايه؟ من الوسط زي ما احنا هنشوفها الحين. تمام؟ طب حلو. وخدنا الاوفريان فوليكل. الاوفريان فوليكل دي عباره عن دواير، مش احنا قلنا كلمه فوليكل يعني دايره، كور راوندد ستراكشر موجوده في الاوفريان ايه؟ سترول. والاستراكشر ده يا اما يكون صغير وفي صف كده في الخلايا يبقى ده بريمورديال فوليكل، او مثلا صف كبير شويه يبقى يوني لامينار، صفوف كتيره مالتي لامينار، في فلويد انترم يبقى سكندري، في فلويد انترم وجرانيولوز سيل ومش عارف ايه كورونا رادات يبقى ده ماتيور جرافيان فوليكل وتبقى كبيره كده. تمام؟ فجاه اختفت الصفوف من الخلايا واختفت الايه؟ الخلايا الجرانيولوز سيلز اللي انا كنت موريها لك الحين، وشفت ايه؟ استراكشر كده ايه؟ لونه باهت. تمام؟ وفي فولد يبقى ده كوربس ليوتيوم. بص في فولد ده اللي فيكم نظر بسيطه على 6 هتلاقي في فولد ده. حس ان ده قطع، ده قطع بجوار بعض، قطع بجوار بعض اهي. صح ولا لا؟ قطع كده ايه؟ بجوار بعض، شايفينها؟ ده كوربس ليوتيوم، بس هنا مفيش بليدنج بالوسط. ده كوربس ايه؟ ليوتيوم. واضح؟ مقتنعين ولا مش مقتنعين؟ تعبتوا صح؟ ايوه. يلا عشان قدامنا صورة تانية نشوفها اهو. كوربس البيكاس بوزيشن في ايه؟ كولاجين ايه فايبر. يلا كولاجين فايبر، تلاقي جسم كده لونه ابيض، ده كوربس ايه؟ البيكاس. ودي فايبروبلاست، الخلايا النقط الزرقاء اللي انتم شايفينها فيها دي ده فايبروبلاست. الحتت البيضاء دي كلها دي عباره عن كولاجين فايبر. محدش يقول لي الكوربس البيكاس بيطلع بروجسترون تاني. هو بعض الخلايا ممكن تكون لسه حيه وتطلع ايه؟ يلا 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 ارجعوا. فالوبيان زمان وانا طالب كنت اقول لك ايه؟ السلايد اللي فيها دي ورق الشجر، السلايد اللي فيها دي نضاره، السلايد اللي عامل زي ايه؟ ودن القطه، وافضل بقى ايه؟ ادي علمان كده وفي كلام سوت دي شوف. لا مانع، لا محيص. انت في حرب تستغل كل قدراتك الذهنيه والعقليه والبصريه ان انت توصل للتشخيص الاستراكشر اللي قدامك، بس تكون عارف ايه؟ شويه ايه؟ علم وتمام. بص انا قلت لك الانبوبه لو انا جبت ايه؟ سكينه ورحت قاطع القلم دوت، ماشي؟ هيبان لي تجويف بالوسط، صحيح؟ اي انبوبه كده البلاد فيزس لازم يكون لها تجويف، التركيه لازم يكون لها تجويف، الانتستين لازم يكون لها تجويف. وانا بشرح ايه في مصر للطلبه كنت بقول لهم ايه؟ تعرف ايه؟ ان ده اليوم اللي كان اخر الايه؟ السنه بيمتحنوا تراديشنال، واخر السنه تلاقيهم مثلا ايه؟ خدوا ليفر وسبلين وخدوا مثلا الانتستين والكلام دوت. بقول لك كيف من اول نظره كده تعرف ان ده ايه؟ ده انبوبه، انت داخل انبوبه يعني ده تركيه، بلاد فيزلز، انتستين، ماشي؟ فالوبيان تيوب. شوف لها اليومن، لو لها اليومن لها تجويف، تمام؟ يبقى دي انبوبه. فكر في الاستراكشر اللي لها انبوبه، ده لها تجويف اهو من الداخل اهو، اهي تجويف اهو، اهو في تجويف اهو، ماشي؟ ده ابيثيليوم عليه، ماشي؟ ده الابيثيليوم، دي اللامينا بروبريه، اسمها لامينا بروبريه يا شباب، ماشي؟ وده تجويف ده الابيثيليوم اللي عليه. الابيثيليوم دوت كل لامينار ابيثيليوم، شايفينه؟ كل لامينار ابيثيليوم وصف واحد، كل لامينار ابيثيليوم صف واحد وعليه سيلبي، يبقى ده سيلبي كل لامينار ايه؟ الابيثيليوم بارشلي سيليتد بارشلي سيجريتوري، ودي ايه؟ فالوبيان ايه؟ فالوبيان تيوب. طيب بص على الصوره دي، تمام؟ ده فالوبيان تيوب ايه؟ كامله، فباين الميكوزا حكيتها، الميكوزا حكيتها باين على هيئه ايه؟ ورق الشجر، لان هي بتبقى فولدد. الميكوزا حاجه الفالوبيان تيوب، مش احنا قلنا في الاول لك بتلاقي الفولدد ايه؟ كتيره، فتلاقي ايه؟ لها فولدد، تمام؟ الفولدد دي وانت ايه؟ قاطعها كده هتلاقي ايه؟ معرجه، تمام؟ مشرشره، تمام؟ ليها اسنان ايه؟ كتيره، فتلاقي الميكوزا جايه ايه؟ كده عامل زي ايه؟ قطع ايه؟ الشجر او ورق ايه؟ الشجر. واضح؟ تمام؟
يبقى دي ايه؟ دي الميكوزا حاجه ايه؟ الفالوبيان تيوب، ودي الماسكولوزا حاجه الفالوبيان تيوب. الماسكولوزا اللي هي انر سيركولار واوتر ايه لونجيتودينال. الفالوبيان تيوب دي من السلايدات ايه؟ المهمه. ماشي؟ يبقى في ماسكولوزا انر سيركولار واوتر لونجيتودينال، وفي ميكوزا اللي هي ايه؟ فولدد ايه؟ ميكوزا. تمام؟ هتلاقي فولدد ايه؟ ميكوزا ايه؟ تمام؟ فولدد اهي. السيروزا. تمام؟ السيروزا اللي هي بره دي. السيروزا ده بروتينيال كفرنج بيغطي ايه؟ فالوبيان تيوب من الخارج. ماشي يا شباب؟ ماشي. تمام. يبقى ايدنتيفايز ايه ستراكشر، اقول لك دي فالوبيان ايه تيوب. ماشي. اقول لك منشن اللايرز حاجه الفالوبيان تيوب. بص انا بسالك اللاير ما تلخبطش تقول لي انترابيورال واسموس وامبولا، لا اللاير اللي هي الميكوزا والماسكولوزا والسيروزا. الميكوزا فيها ايبيثيليوم اللي هو سيمبل كولامنر ايبيثيليوم بارشلي سيليتد، سيمبل كولامنر ايبيثيليوم بارشلي سيليتد بارشلي سكريتوري، وفي لامنا بروبريا اللي هو ايه؟ كونكتيف ايه تيشو. واضح؟ الحمد لله الذي بنعمته